من احسن واحد يسوق فيكم؟ مني؟ ايه، انا يسموني king النظيم فرع البحرين. الكومنتات بيفهمون. king ويش؟ king النظيم. فالحين انت احسن تسوق؟ خلي الكومنتات يقولوا لك. في ناس. بسأل صديقك، كم حادث سوى؟ والله. لا تكذب، لا تكذب. والله 16 حادث وانا الله. كل حادث وياه. هاي اللي انت وياه بس؟ إيه. واحدة في الحلم واحدة في الصدق. سالفة. سالفة بعد ما في ماشي. نفس المستوى، احس تسوي اغلاط هني وهناك، بس يعني اثنين نفس المستوى. شنو الاغلاط اللي تسوونها؟ اكثر شيء ادعم الرصيف، بس انا اقول ان الرصيف يدعمني صراحه. اكيد، انا اخر 3 شهور كل شهر حادث. انت؟ نعم. ليش؟ الحد كذي صاير. تثق تركب وياه؟ لا، توتر الصراحة. صدق؟ والله. ما تركب وياه؟ اركب، بس يعني اكون تركب وانت متوتر. ايده على قلبه لما يكون جاي في السياره. يعني ما تركب وياه احسن. اي، بس شو اسوي؟ يوفر بترول يركب. انا طبعا. مو انت؟ انا اقول الشارع يحكم رايي انا صراحه، وايد ناس يتفقون عليها يعني. مستحيل اركب وياه، دائما يمرني للبيت ونطلع بسيارتي. من شنو رفيقك اللي تسوق احسن منه؟